Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم غنخدموا ensemble واحد l'examen régional باش نجاوب فيه على بزاف ديال الاسئله تطرحوا عليا على ود لا نوت اللي جبت في الريجيونال ديال 18.50. بزاف ديال الناس بغاو يعرفوا المنهجيه باش خدمت، بغاو يعرفوا اوسي الطريقه باش حللت لا برودكسيون écrite ou comment j'ai répondu sur les questions. Donc تابعوا معايا غنخدموا ensemble هاد l'examen régional de 2018. غنبداو tout d'abord par la lecture du texte. غادي نقراو وغادي نشرحوه باش نعرفوه فين كاين في لا بواط ا ميرفاي، حيت هاد التكست سي ان اكستري دو لا بواط ا ميرفاي. خاصنا نديرو ليه لا سيتوياسيون دو باساج باش نعرفوه فين كاين بالضبط ونعرفو الاحداث اللي كيسبقوه. داكوغ اون كومونس. Déjà, les questions fusaient de toutes les chambres. Rahma se pencha à la fenêtre. Kenza, qui l'avait près du puits, la chassait sous et son savant. Fatma Bziouya abandonna son rouet, toutes interrogées à la fois. Ma mère, sur la santé de mon père, sur son nouveau travail, sur l'endroit où il se trouvait. Mais ma mère répondait par des mots vagues, suivis d'un cortège de formules de politesse. حتى لحد هنا شنو فهمنا باللي لي فام اللي هما رحمه كنزه فاطمه بزيويه كانوا خدامين كيقضيو شغلهم، شويه جاو عند لاله زبيده بداو كيطرحوا عليها في الاسئله، بداو تيقولوا ليها كي داير عبد السلام، كي دايره صحته، فين ولا خدام، كيسولوها هذا النوع ديال الاسئله. ولكن الام ما جاوبتهمش، جاوبتهم بديمو كلمات اللي هما ما واضحاش باش تسد الموضوع. La curiosité de nos voisines se montrait tenace. La curiosité maintenant, الفضول ديال هاد الجارات se montrait tenace هي عنيدين بينوا العناد ديالهم. Elle désirait tout savoir ce que mon père nous a envoyé. بغاو يعرفوا كاع داكشي اللي صيفطوا الاب للزبيده وسيدي محمد. Je sentais que ma mère tenait à les faire languir. هو حس بالام ديالو باللي هي اكسبري ما بغاتش تجاوبهم باش تخليهم يتسناو، ما بغاتش تعطيهم راس الخيط. Quand j'arrivais dans notre chambre, je trouvais posé sur la petite table ronde une douzaine d'œufs, un pot de terre ébréché plein de beurre et une bouteille d'huile d'un brun sombre. Je regardais ma mère, elle rayonnait de joie, ses yeux étaient remplis de larmes. من دخل لا شامبر ديالهم ولا البيت فين ساكنين لقى فوق الطبله واحد 12 بيضه، لقى الزبده، لقى ابخي واحد القرعه ديال الزيت، وشاف الام ديالو لقاها فرحانه. واخا حتى لحد هنا مزيان. هنا خاصنا نبداو نفهموا ونبداو نعرفوا باللي هاد الاحداث وقعات من بعد ما خسر عبد السلام راس المال ديالو، طاح ليه في السوق. داكوغ مشى خدم في واحد العروبيه واحد الباديه. دونك هنايا من مشى خدم وخلاهم بوحدهم صيفط واحد المرسول. هادشي كنت شرحتو لكم في الريزومي اللي درت لكم دو شابيتر بار شابيتر، راه كاين في لا فيديو بارتي 1. دابا نخلي لكم اللين سيروا شوفوه، راه هادشي مشروح اون ديتاي. بريف هنا خاصنا نعرفوا باللي هاد الاحداث جاو من مورا مرسل عبد السلام واحد المرسول. داكوغ نكملوا القرايه ديالنا. Regarde, me dit-elle, regarde ce que ton père nous a envoyé. Il nous a pas oubliés. Il est loin, mais il veille sur nous. Il nous a même parvenir de l'argent. Regarde. قالت ليه راه الاب ديالك واخا بعيد علينا ما ناسيناش، راه صيفط لينا حتى l'argent. Il ouvrait la main, je vis 3 pièces d'argent jeter le reflet de clair de lune. هنا الام ديالو حلات يديها وراتو دوك الفلوس اللي صيفط الاب ديالو. Ce monologue fut murmuré à mi-voix, mais les oreilles qui guettaient cet instant surprirent le mot argent. هاد الحوار اللي دار ما بين الدري والام ديالو دار en murmurant, ça veut dire كيهضروا غير بشويه à mi-voix، صوت ناقص. واخا هكاك سمعوا دوك لي فوازين سمعوا هاد لو مو ماجيك. شنو هو لو مو ماجيك؟ اللي هو لارجون. من سمعوا لو مو ارجون هو داك لو مو ماجيك اللي كانوا كاملين كيتسناو يسمعوه باش يعرفوا واش صيفط الفلوس ولا شنو صيفط. لو مو ماجيك فواياجا دون بوش على لوطر. دونك بداو كلهم تيقولوا فلوس فلوس فلوس، وحده تقول لوحده فلوس الفلوس، يعني فضوليين بغاو يعرفوا. Nos voisines, à demi satisfaites,
reprirent leur ouvrage. Elle savait fort bien que ma mère ne leur cacherait pas longtemps sa bonne fortune. دونك الجارات كانوا متاكدين باللي الام ديال سيدي محمد لاله زبيده ما غاديش تخبي عليهم المال ولا الفلوس ولا داكشي اللي جاب لها الزوج ديالها غير كيتسناو الوقت المناسب. Moi, je pensais surtout à notre promenade qui paraissait très compromise. Je ne la regrettais pas. La gaieté de ma mère me gagna. Tout se mit à chanter en moi et autour de moi. Donc هنايا l'enfant il est très content. كلشي بدا كيغني من autour de lui يعني حوله كلشي بدا كيغني حوله. nous sommes riches هنايا غير معنى مجازي bien sûr. nous sommes riches répétais-je pour moi-même كيعاودها نفسه الناس كيقول نحن أغنياء. Une semaine auparavant, j'osais même pas penser à l'étendue de notre pauvreté. سيمانه قبل هاد الحادثه ما كانش كيفكر حتى لين غيوصل بهم الحد بهاد الفقر ديالهم. La misère habitait nos murs, suintait du plafond, imprégnée de son odeur jusqu'à notre linge. يعني كيعاود لينا على المعاناه وعلى الحده ديال الفقر اللي وصلوا ليها على لا ميزير. ما بقاش عندهم فلوس ما بقاش عندهم لا نوريتور. Le messager invisible a surgi ce matin dans notre existence. Il a balayé nos craintes, nos appréhensions, nos inquiétudes. Nous pouvions, ma mère et moi, faire confiance à notre bonne étoile et patienter. هنايا كيقول باللي لو ميساجي داك المرسول هو اللي مسح دوك الهموم مسح دوك المخاوف ديالو حيت جاب ليهم لا نوريتور وجاب ليهم لارجون ما بقاوش خايفين. دونك هنا كيتيق هو والام ديالو في نوتر بون ايطوال هي في لا شانس في الزهر ديالهم. سيدي محمد va jouer sur la terrasse si cela te fait plaisir, me dit ma mère. Aujourd'hui, j'ai trop à faire pour te conduire sur la tombe de Sidi Ali Mzali. Nous irons, s'il plaît à Dieu, la semaine prochaine ou l'une des semaines à venir. هنايا كطلب من ولدها يمشي يلعب في لا تيراس وغاديه بغات تديه يزور واحد القبر ديال واحد السيد باش يتشافى حيت كان مريض من بعد ما مشى الاب ديالو. Je n'avais nulle envie de monter la terrasse. Le soleil d'un blanc métallique le transformait en géhenne. Donc هنايا كيقول لنا بلي ما باغيش يطلع للسطح باسكو الشمس فريمون كيما تنقولوا trop de chaleur كاين بزاف ديال الشمس بزاف الحراره. Sur la table ronde il ne restait plus que 6 œufs. بقاو غير 6 البيضات. نورمالمون شحال جاب عبد السلام صيفط 12. Ma mère avait partagé équitablement avec nos voisines. J'adorais les œufs. Leur vue me faisait saliver abondamment. Avant de préparer le repas, ma mère monta sur la terrasse. هنا كيقول لنا بلي الام ديالو عطات الجارات ديالها من داكشي اللي جاب الاب ديالو. دونك بعد ما قرينا لو تكست اون باس بور ريبوندر او كيسيون. ندوزو باش نجاوبو على لي كيسيون. نبداو بليتود دو تكست فيها 10 نقاط مقسمه على جوج النقاط هنايا على هاد لو طابلو على هاد لا كيسيون. فيها 6 نقاط على هاد لي كيسيون هادو ديال لوفر كامله وفيها جوج نقاط على هاد لي دو كيسيون. انا غنوريكم كيفاش تجاوبوا عليهم. غنمشيو ايتاب باغ ايتاب غنبداو نجاوبوا من لو طابلو وحنا غاديين. انا كتبت لكم هنا الاجوبه باش ما نضيعوش الوقت عاد نكتبوهم. غنبداو بلو تيتر دو لوفر اللي هو لا بواط ا ميرفي. معروفه سهله. عندنا هنايا واحد النقطه في لو طابلو ما خصناش نضيعوها. عندنا الرومان لو جونغ ديالو سي ان رومان autobiographique. عندنا l'auteur c'est Ahmed Sfraoui و le siècle c'est le 20e siècle. هادو des informations غناخدو عليهم نقطة ما خاصناش نضيعوها. Deuxième question. Parmi les événements suivants, choisissez celui qui vous permet de situer le passage. عندنا 3 événements غنقراوهم ونحللوهم ونشوفوا اين événement اللي qui nous permet de situer le passage. Le premier événement, après que son père a perdu tout son capital, Sidi Mohamed, affecté par ce drame, souffre de fièvre. يعني من بعد ما الاب ديالو فقد الراس المال ديالو كامل سيدي محمد
تاثر بهذا الحدث il souffre de fièvre وكيعاني من السخانه من الحمى. هادشي راه سي فري راه وقع، ولكن واش وقع قبل من هاد الباساج اللي عندنا ولا لا؟ غنشوفوا الاحداث الاخرين ونحكموا. B. Après avoir consulté Sidi العرافي لالا زبيدة et لالا عيشة sont rentrées chez elles discrètes. هاد الحدث كاين ولكن ما عندنا به علاقة حنا. ندوزو نشوفوا الحدث الثالث. Au moment où le narrateur évoque la visite rendue du devin Sidi العرافي un messager arrive. Donc هذا هو الحدث اللي عندنا حنا به علاقة. من بعد ما لو ناراتور عاود لينا على لا فيزيت ديالو ولا على الزياره ديالو داك السيد سيدي العرافي، جا واحد المرسول. دونك هذا هو الغرض ديالنا، يعني مباشره ما جا داك المرسول بدات هاد القصه ولا بدات هاد التكست هذا اللي عندنا حنايا هنايا. دونك on va choisir C. ندوزو لا كيسيون الاخرى 3. En tenant compte de votre connaissance de l'œuvre, recopiez et remplissez le tableau suivant en répondant par vrai ou faux. Donc انطلاقا من المعرفه ديالنا لوفر ومن الريزومي اللي كنا درنا على لوفر غنستطيعوا حنا نجاوبوا على هذا الشيء راه كاين ودرتو لكم في الفيديو الاول اللي حطيت ديال لي بيرسوناج، كاين اون ديتاي هذا الشيء، كل بيرسوناج هضرت عليه وداك الشيء ملخص. دونك نبداو نقراو السؤال. لا بروميير فراز معلم عبد السلام et le mari de لالا زبيدة. Est-ce que c'est vrai? Oui, bien sûr que عبد السلام هو الزوج ديال لالا زبيدة اللي هما les parents du narrateur. مولاي العربي et le mari de لالا كنزة. Non, c'est faux. مولاي العربي c'est le mari de لالا عيشة. Faux. لالا عيشة pratique la voyance. واش لالا عيشة كدير لا voyance هي واش كتشوف؟ نو ماشي هي اللي شوافة ديال الكارتيه. نو سي لالا كنزة. سي فو. دي زينب est la fille de دريس العواد et de رحمة. وي سي فري زينب هي بنت دريس العواد وبنت رحمة. On passe pour la question 4. قال لك pourquoi le narrateur chante-t-il؟ علاش لو ناراتور كيغني؟ pourquoi à votre avis في نظركم؟ حنا قرينا لو تكست وشرحناه. علاش لو ناراتور شونتيل؟ بيان سور حيت فرحان بداكشي اللي صيفط ليه الاب ديالو، صيفط لهم لا نوريتور ولا لارجون. هادشي غنحاولوا نعبروا عليه في جمله مفيده، ما نعقدوش الامور. شي حاجه بسيطه. غنبداو الجواب بالسؤال pourquoi le narrateur chante-t-il؟ غنقولوا le narrateur chante كيغني. il est content هو فرحان. lui et sa mère هو والأم ديالو. car علاش؟ car son père leur a envoyé de l'argent et de la nourriture. يعني فرحان حيت الأب ديالو صيفط لهم الفلوس والماكلة. سؤال 5. Le messager est présenté comme un sauveur. Qu'a-t-il fait؟ le messager هو المرسول مقدمينو لينا على اساس ان سوفور. كيسكو سا فو دير ان سوفور؟ هو منقذ. ان سوفور هو منقذ. دونك مقدمين لينا لو ميساجي المرسول كمنقذ. مناش نقد العائله في نظركم؟ نقدهم من الفقر، نقدهم من الميزيريا، نقدهم من الجوع، وهادشي قالوا لو ناراتور. دونك غنجاوبو غنقولوا لو ميساجي il a sauvé la maman et son fils de faim. Sauver, ça veut dire être. Le messager a sauvé la maman et son fils de faim et de la misère en leur apportant de la nourriture et de l'argent. كيفاش نقدهم؟ جاب ليهم الفلوس وجاب ليهم الماكله. هذه طريقه باش نجاوبوا. كاين بزاف ديال الطرق، حنا كنشوفوا الطريقه البسيطه اللي ما غنضيعوش فيها الوقت وما غنديروش فيها اخطاء. سؤال 7. En tenant compte du texte, relié par une flèche chaque énoncé de la colonne A à la signification qui lui correspond dans la colonne B. عندنا les énoncés اللي هما هاد les phrases هادو des énoncés وعندنا la signification ديالهم. la signification. عندنا la phrase الأولى. Ma mère tenait
à les faire languir. Il tenait à les faire languir. Qu'est-ce que ça veut dire faire languir? Faire languir هي faire attendre. هي كتخليهم يتسناو. هنا كيهضر على لي فوازين، على الجارات من جاو كيسولو لاله زبيده خلاتهم كيتسناو، ما عطاتهمش الجواب تمنيت. Deuxième phrase. Nous devions faire confiance à notre bonne étoile. Bonne étoile هي la chance، هي الزهر. Le soleil transformait la terrasse en géhenne. Ça veut dire une chaleur insupportable. من قالت لي الام ديالو tu peux monter à la terrasse، bien sûr قالك الشمس الحراره. une chaleur insupportable، حراره غير متحمله. La dernière phrase. Ma mère ne leur cacherait pas longtemps sa fortune. شنو هي la fortune؟ نهضركم ملي كنسمعوا الفورتون سي automatiquement de l'argent. ندوزو لسؤال 7. Relevez dans le texte les 4 choses que le père a envoyées à sa famille. شنو صيفط الاب للعائله ديالو؟ صيفط لهم 4 الحوايج. صيفط لهم des œufs البيض، du beurre الزبده، de l'huile الزيت et de l'argent صيفط لهم الفلوس. دونك هنا واحد النقيطه حتى هي ما خصناش نضيعوها. سؤال 8. Quelle figure de style est employée dans les phrases suivantes؟ عطينا جمله وحده. La misère habitait nos murs. La misère شنو هي la misère؟ c'est الفقر، المجاعه، la misère، الميزيريا راه كنقولوها. habiter هي تتسكن nos murs الجدران ديالنا. دونك la misère الميزيريا واش كتسكن الجدران، دونك هنايا راه سي اون بيرسونيفيكاسيون. لا ميزير عطيناها واحد الصفه ديال الانسان. نورمالمون راه الانسان اللي كيسكن الدار، كيسكن في دونك habiter كنعطيوها للبيرسون. من عطيناها لا ميزير ولات بيرسونيفيكاسيون. داكوغ. دونك ندوزو للكيستيون ديال الرياكسيون فاس او تكست. نبداو بسؤال 9. La mère dit à son fils qu'elle allait le conduire sur la tombe de Sidi Ali Mzali. Que pensez-vous de cette pratique؟ في التكست الام شنو قالت الابن ديالها؟ قالت ليه بلي غديه يزور لا طومب هي القبر ديال سيدي علي مزالي. واحد القبر وواحد السيد كيمشيو كيزوروه الناس باش كيتشافاو. في نظركم نتوما واش مع هاد البراتيك، يعني مع هاد العمل اللي دارت الام ولا ضده، وشنو نظركم فيه؟ دونك هنايا غنفكر بشويه عليا وغنشوف واش هاد العمل اللي دارت مناسب، واش هاد القرار اللي اتخذت الام في محله ولا ماشي هو هذاك. وغنعبر بطريقه اللي هي بسيطه، ما نعقدش الامور. سطر كافيني ولا 4 الكلمات 5 الكلمات كافيني باش ما نهربش على السوجي وباش ندير شي حاجه اللي هي صحيحه ناخذ النقطه ديالي. انا شنو كتبت؟ Je pense que cette décision est prise par manque de conscience et d'ignorance. وفعلا انا كنظن بلي هاد القرار اتخذته حيت ما واعياش. Elle devait amener le petit chez un médecin. انا في نظري كان خاصها ديه chez un médecin، خاصها ديه للطبيب حيت فيه سخانه، حيت مريض، ما غديش تزورو. هي دابا كترجع داك المرض ديالو للعين، كتامن بداك الخرافات. فوالا هذه هي وجهة نظر ديالي. 10. Le narrateur dit que sa mère avait partagé tous les œufs avec ses voisines. Comment trouvez-vous ce geste؟ Donc le narrateur قال بلي لقى الام ديالو اقتسمت البيض اللي جاب ليها الزوج ديالها مع الجارات ديالها. في نظركم هذا الجست كي لقيتوه؟ غنفكر بشويه عليا ونشوف وجهة النظر ديالي. غيطيحوا في راسي بزاف ديال الافكار، خاصني غير نعرف كيفاش نعبر عليهم. نقدر نقول لا انا ماشي معاها، تخليه حيت ما عندهاش. هذا وجهة نظر مقبوله. je peux dire non, je suis contre ce que la mère a fait. يعني جمله بسيطه je suis contre، يمكن لي نقولها. انا شنو قلت؟ je vois que ce geste traduit la générosité de la maman et son amour pour ses voisines. هذا جواب بسيط ما احتاجتش تفكير بزاف. قلت بلي كنشوف ان هذا الجست اللي دارت الام كيترجم الكرم ديالها
وكيترجم الحب ديالها لي فوازين ديالها. هادشي اللي قلت حتى هذا راه وجهة نظر مقبوله، ما كاينش شي سبب يخليها ترفض. دونك كاع اي وجهة نظر قلناها وعطينا عليها دي زارغومون، داكوغ، عطينا عليها حجج، فهي مقبوله. سواء كنت انا مع الام سواء ضد الام. هنا يمكن لي نقول باللي انا مع الام، حيت ما عندهاش باش تمشي عند الطبيب، فكدي الابن ديالها يزور وكتقول على الله يتشافى. يقدر واحد اخر يقول لك لا انا ماشي معاها، هذاك الشيء راه جهل. هادو هما اراء كنحترموهم، ولكن خاصنا غير نعرفوا نعبروا عليهم وندافعوا عليهم. اللي عطى شي راي يدافع عليه بطريقه بسيطه. جو سوي بور، ها علاش. جو سوي كونتر، ها علاش. داكوغ. ميرسي بور فوتر اتونسيون. هنا غنحبسوا برودكسيون اكريت ها هي، ولكن ما نخدموهاش هنا باش ما تجيش لا فيديو طويله. غندير لا فيديو بوحدها باش نعطيكم بلان دو ترافاي، واحد البلان كي سامبل تخدموا عليه اي اكسبرسيون اكريت حطات لكم.